وصفتنا النهاردة المنين السادة بطريقة سهلة ولذيذة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا طريقة القراقيش السادة. أنا هعملها النهاردة سادة، طريقة سهلة وظريفة قوي، هتعجبكم إن شاء الله. أنا النهاردة هعمل كيلو ونص، بس أنا هديكم المقادير بتاعت كيلو. الكيلو الدقيق بناخد عليه كوبايتين سمن، او بس انا النهارده مش عاملاه كله سمن، انا عاملاه خليط بين السمن والزيت. فانا حاطه كوبايه سمن وكوبايه زيت، يعني 200 جرام سمن و200 جرام زيت. معاهم بيبقى كوبايتين حليب. ممكن برضو لو عايزين تعملوه باللبن الرايب او كده ممكن تقدروا تعملوا. كوبايتين حليب مع الكيلو. باخد معلقة خميرة كبيرة، معلقة بيكنج باودر، 4 معالق سكر، نص معلقة محلب. لو عندكم ريحة كحك عايزين تحطوها اوكي. 4 معالق كبار سمسم، ده اختياري برضو لو عايزين تحبوا تحطوه او لا. ده عندي هنا ينسون وشمر، انا جبتهم يعني وطحنتهم عشان ما يبقوش حبوب، يعني كده بيقرشوا في العجينة. فانا حطيتهم يعني يبقوا حلوين كده كويسين. طحنتهم في المطحنة. فاحنا هنحطهم دلوقتي بسم الله الرحمن الرحيم على العجين. بص، كل المكونات الجافة دي هخلطها مع بعض، ودي الخميرة برضو بسم الله الرحمن الرحيم، والبيكنج باودر، السمسم. السمسم برضو على حسب ما انتوا عايزين تحطوه او لا. المحلب ده طعمه جميل جدا، ريحته جميلة، بتخلي الريحة حلوة اوي. دي نفس الحكاية، ادي السكر. اللي مش متأكد من الخميرة بتاعته عايز يحطها بتاع ده، يحطها مع الحليب هي والسكر، يتأكد منها في الأول. ممكن يقدر يعمل كده، يعمل الكوبايتين الحليب اللي انا هحطهم حليب دافي شويه. يعني ممكن تعملوها كده عادي. كمان الخميره بتاعتي الحمد لله متاكده منها. المفروض بقى دلوقتي اللي انا هاخدهم، لو انت نحط الزيت عليها، سوري، السمن والزيت يعني الماده الدهنيه، نحطهم عليها ونبسهم كويس جدا زي الكحك كده قبل ما نعجنهم. لازم كل الدقيق يختلط بالمادة الدهنية كويس جدا وياخد وقته يعني. دي طريقة ناجحة جدا ليها للقراقيش، لازم ياخد وقته ويستريح. وبعدين نعملها. انا هشغل المكنة دلوقتي بتاعتي، هحط الدقيق الاول وبعدين ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. كده انا حطيت الدقيق بتاعي في العجان، هحط عليه السمن كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. لو انت عايزه تعمليه على ايدك عادي يعني مفيش اي مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هوريكم بعد ما طحنه كويس هيبقى عامل ازاي. بصوا انا كده ايه، عملته جامد قوي مع ما شاء الله، مع السمن، الدقيق مع السمن وكل حاجه، وتشرب كويس. عملته يجي 5 دقايق مثلا، ما خدش مني طبعا عشان العجانه بتسرع العمليه اكتر، فانتوا عادي يعني. انا هحط دلوقتي، هحط الحليب، بس مش هعجنه كتير، بس هسيبه زي الكحك كده، هسيبه يلم بسرعه. اول ما يلم ويديني القوام المظبوط خلاص. ممكن ما ياخدش معايا كوبايتين الحليب كامل على حسب نوعيه الدقيق اللي عندك، فانت يعني نحط شويه في شويه. انا كده عجنتها وبقت حلوه جدا ما شاء الله، حلوه جدا.
عجنتها كده بس ما تعجنهاش كتير قوي، هي بس مجرد ان هي تاخد السائل. هي خدت مني كوبايتين الحليب، تاخد السائل. او في حاجة تانية، لو انتوا مش عايزين تعملوها بحليب وعايزين تعملوها بمية، عادي جدا ممكن تقدروا تعملوها بمية. مفيش مشكلة. واللبن الرايبن اللي انا برضو قلت لكم ممكن نعجنها بيه. انا بسيبها بس ترتاح، هسيبها ترتاح نص ساعة، وبعد كده ايه اشكلها. انا دلوقتي هغطيها بس كده واسيبها ترتاح لغايه نص ساعه كده العجين يريح، وبعدين ارجع بقى تاني اشكلها واحطها في الفرن. دلوقتي بصوا، انا العجينه هي الحمد لله خمرت وكل حاجه. هاخد قطعه كده، هاخد قطعه وهشكلها. في كذا حل بقى يعني للتشكيل ده، انتوا بقى وراحتكم. في ممكن انا هعملها كده واعملها زي مستطيل واقطعها شرايح. في كان زمان ماما بتخلينا نعملها زي قرصة مدورة كده، وبعدين بنروح مقطعينها. ما تعملهاش تخينة قوي، لانها كده كده يعني هنسيبها تخمر يجي نص ساعة. هي ما بتخمرش عموما يعني، ما بتنفش قوي، بس انا مش. بصوا استنى، انا مش ايه. استنى. رمضان ما شاء الله عامل مع الواحد عامل رائعة يعني، بننسى الكلام. يعني هخلي سمكها كده مش عالي، وبعدين اقطعها. هحاول اظبطها كده. بسم الله الرحمن الرحيم، عشان يطلع بس طولها واحد. مش مشكلة، دي كده نرميها. بصوا هتبقى كده، نرصها في الصينية. ادي دلوقتي بصوا، اديني اهو قطعتها واحطها في الصاج. هقطع بقى كل الكمية اللي عندي، هعملها كده زي ما انا عاوزة. نحاول نظبط ايدينا واحدة بس، عشان ايه يطلع السوا بتاع الصاج واحد اهو. هعمل بقى كل الكمية اللي عندي دي، وبعدين نرجع تاني نشوف هنعمل ايه، هنسويها ازاي. انا كده خلصت التشكيل بتاعهم كلهم، ده كيلو ونص عمل لي ما شاء الله الكمية دي. ومولعة الفرن انا على درجة حرارة 180. هحطه في الفرن لمدة ربع ساعة كده لغاية ما يحمر يعني من تحت. المهم بعد كده ابقى اشغل الشواية لو لقيته محمرش من فوق. لكن لو اوكي الفرن مظبوط معايا وهيتحمر كله مع بعضه مفيش مشكلة. هياخد في حدود ربع ساعة كده في الفرن على درجة حرارة 180. انا بعد ما عجنته وشكلته سبته يرتاح او يخمر شويه، بس هو مش بيخمر قوي يعني. سبته كده في حدود نص ساعه. دلوقتي ابدا بقى دلوقتي احطه كله في الفرن. بعد ما يخرج هوريلكم بقى عامل ازاي. ودي كانت وصفتنا النهارده، المنين بطريقه سهله ولذيذه وجميله كده، وطلع ما شاء الله جميل جدا. بصوا اتحمر من تحت. هو خد بالظبط ربع ساعه في الفرن، يعني اخد في حدود ربع ساعه. اتحمر من تحت، في اتحمر يعني شويه. اول ما خد اللون من تحت كده واستوى، ولعت له الشوايه دقيقتين، خد اللون. وفي صاجات ما كانتش محتاجه لا اولع شويه، يعني الفرن كانت اعصابه تعبانه شويه يبقى عادل وشويه عايز الشوايه. المهم يعني طلع حلو جدا. وبصوا تحفه يعني، اتقطم ازاي. طبعا الطعم جميل جدا. جربوه يا جماعه مش هتندموا ابدا ان شاء الله، بنفس المقادير. نسيت اقول حاجه مهمه. وانا انا كنت حاطه ملح على الدقيق. انتوا هتلاقوا المكونات في صندوق في صندوق الوصف. وانا كنت حاطه ملح على الدقيق، بس انا نسيت اقول وانا بقول المكونات. باكل بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. تحفه يا جماعه ما شاء الله لا قوه الا بالله. طعم جميل جدا وهيعجبكم قوي ان شاء الله. جربوه، وصفه سهله وسريعه مش هتاخد وقت خالص.